شوف شريكي. شريكي؟ انا باش نقرا 7 سنين ومن بعد نقابل يماك هاد العفسة oublie. D'accord خلينا العجوز، خلينا نهضروا. او déjà حيجيبي لي الماء. ايا حاجة واحدة اخرى، انا انسانه ن supporter النهد الملاحة. حبيت تتزوج بيا ولي النهد كيما انا، sinon الله يسهل عليك خوك. D'accord؟ خاطر حنا في الدار هنا كاع ي supporter و الملاحة الحاجة. حاجة واحدة اخرى، تروح تغني نجي، تروح tourner معاك. صحتك بنتي. تروح تحوس شريكي رجلي على رجلك ونلصق لك في الروضة. انا عندي طاكسي تسمى مضطرين نخرجوا كامل كيف كيف هكذا، يعني الروضة كما نقولوا في المثل تاعنا. يعني واش فيك ساره؟ شريكي هدا هو القماش، ادي ولا خليه. واش قلت لي سي سليمان قبيل؟ خير البر عاجله. لا سي الجمعي كله طلع فيها خير. نوضي نوضي الحاجة، نوضي نوض عبدو نوض. غدو تعشاو. نوضي يما نوضي نوض. صحة. سمحونا سمحونا. وليدو لو كان دوك تنحي لي شوية دم ديري فيها سنواق البلوس، السكر راهو طالع. كنت تطلعي للبيت تجيبي عطينا انسولين الله يسترك. ما كاش مشكل الشيخ. ايوا.